تعالوا بقى نشوف السؤال ده مع بعضينا. واحد عنده 56 سنة presents with lower limb pain and easy bruising. يعني جاله pain في اللور limb و easy bruising for unknown reason، هو مش فاهم ايه اللي حصل له for the past 3 days. العيان ده البين بتاعه was not relieved by rest، ودي مهمة تيجي في بالنا ان في process ما هياش simply ايه arthritic او كذا. معظم الحاجات الماسكوسكليت العادية ايه ممكن ايه تبقى relieved شوية by rest لو هي ايه traumatic او كده. He was on heparin for DVT. دي الكلمة بقى ايه الكبيرة بقى. كان العيان ده ماشي على هيبرين عشان ايه عنده history of deep venous thrombosis. يوم ما الاقي، خدوا بالكم بقى، يوم ما الاقي عيان ماشي على هيبرين لمدة طويلة وبدأ يجيله easy bruisability او bruising في السكين، ده لازم افكر في هيبرين induced thrombocytopenia. دي condition هي uncommon، بس العيان الهيبرين اللي ماشي على هيبرين مده طويله معرضين دول انه يحصل لهم تاثير على البليتلس ويحصل ثرومبوسايتوبينيا. It's a very serious condition and can be fatal، وممكن تتسبب في نهايه الامر في bleeding، في مثلا في جوينت ممكن تديله lower limb pain جامد جدا ونوت relieved by rest. وفي نفس الوقت وجود الايزي بروزابيليتي او بروزنج في البودي مع الهيبرين ده لازم يخلينا نفكر في ايه في هذا الاحتمال. Physical examination we found stable vital signs كويس and multiple bruises on the lower limbs، وده ماشي مع ايه concept ايه الهيبرين induced thrombocytopenia. laboratory tests اكدت لي بقى، قالت لي في نقص في البليتلتس وزياده في البليدنج تايم، يعني البليتلتس فعلا ناقصه وبالتالي البليدنج تايم اللي هو مسؤول عنه البليتلتس بدا ايه يتاثر. What is the best next step؟ شوفوا في اللحظة دي أنا بكلمكم على كونديشن يعني ممكن تبقى فيتال لو أهملت، اللي هي عيانين اللي بياخدوا هيبرين يوم ما يجي لهم سكين بروزس لازم أفكر في هيبرين انديوس ثرومبوسايتوبينيا، وأول حاجة أعملها إيه؟ ستوب الهيبرين. دي أول حاجة إيه تتعمل في حالة زي كده. العيانين دول لما نيجي نتكلم على الكونديشن ده بتاعتهم، it's an uncommon case of heparin-induced thrombocytopenia. ده يعني هي uncommon عامة زي ما قلت لكم، ما هياش حاجة بتيجي مع كل الناس بتاخد هيبرين بسبب وجود anti platelet factor 4 complex. انتوا عارفين في بليتلت فاكتورز موجودة على الممبرينز بتاع البليتلتس، فبيتكون عند بعض الناس اللي بتاخد هيبرين كومبلكس معين اللي هو انتي بليتلت فاكتور 4 كومبلكس، يمسك في البليتلتس وتبدا تتكسر تقل decrease the platelets، وبالتالي بيزيد الايه البليدنج تايم ويحصل ايزي بروزابيليتي زي ايه الصوره دي. The first step is to stop heparin and wait for the platelets to recover لحد ما تبقى فوق ال 100,000. وبعد كده before adding alternative للهيبرين زي الوارفرين. يعني انا القاعده الذهبيه وستوب ايه الهيبرين خلاص. طيب انا هسيبه كده وعنده دي في تي، هسيبه من غير انتي كواجيليشن، هديله alternative بس ما ابداش الوارفرين غير لما البليتلت كاونت ايه يوصل ل 100,000 يعني على الاقل ويبدا يتجه للنورمال، ساعتها اقدر ادي ايه الوارفرين. فيبقى انا عيانين الهيبرين انديوست ثرومبوسايتوبينيا اللي بيجوا ببروزس وهم بيستخدموا الهيبرين وقلنا سببها انتي بليتلت فاكتور 4 كومبلكس، دي بتقلل البليتلتس، البليدنج تايم بيزيد، اهم حاجه فيها تو ستوب الايه الهيبرين وهدي alternative anticoagulation let's say warfarin مثلا لو ما فيش اي حاجه تمنع. في الحاله دي لازم استنى البليتلت كاونت يرجع للنورمال عشان ابدا اديله حاجه زي الوارفرين. ونشوف السؤال اللي بعد كده باذن الله.